ديزا ماشي حراق، حرودي قال حرودي قال. حرودي قال شحال يعجبني منيني معني، حرودي قال حرودي قال حرودي قال حرودي قال. مساء النور سيدي المدير، احتاجيتني؟ مساء النور. السبت في الليل ما عندك والو؟ لا ما عندي والو. علاه؟ عمالي ماذا بيك ترقدي بكري، الحد دايما راكي تجي retard. عاونوني باه نفرح الدراري في سبيل الله، خوتي عاونوني باه نفرح الدراري في سبيل الله، عاونوني يا خوتي باه نفرح الدراري، عاوني يا خويا باه نفرح الدراري. باغي تفرحي الدراري غدوه ما يقولوش la grève. بدي كرشك شبع بلاد، حرودي قاد حرودي قاد. مالك حرودي هبلت؟ تعرف شنو الطبيب قال تمشي على الدواء شهرين. ما تخرقيش اللي كان عنده راح. la carcasse راهي مليحة سي الحاج. قول لي دكتور، الولد زعما يريح شوية؟ يريح باذن الله، يريح. راك مع الدكتور حرودي، حرودي برودي. انا سي فيوندر كون جاي يعرفني كون راه يشوف. ما تقلق سي الحاج، غادي نحولو هذوك pendant 10 minutes يشوف noir et blanc، ومن بعد يدخل في la couleur. ان شاء الله ان شاء الله. دكتور حرودي، نعم. ما تقلقش سي الحاج. ها وحده، بسم الله، ها زوج. حل عينك غير بشوية ولدي، غير بشوية هاكا، بشوية هاكا، ما تقلقش، الخيط عاد جديد. l'opération تنحل. دكتور حرودي، شحال هادو؟ مانيش نشوف. وهذا؟ مانيش نشوف. وهذا؟ مانيش نشوف دكتور، مانيش نشوف، مانيش نشوف. ماكش تشوف؟ ها؟ مانيش نشوف. ودني. ايوا، ونحس العملية ما نجحتش. بدي كرشك شبع بلاد، حرودي قاد حرودي قاد. حوجي حمار يا حوجي، حوجي كي والفته وكي والفته حمار حوجي. حوجي داوني حمار وخلوني هكا حوجي حوجي، ما نجمش نقعد بلا حماري، ما نجمش. بويا على جال الحمار مضايق هذا الشيء بزاف عليك. ما تغيظك الحمار حرودي ولدي، انت اللي تفهمني، راني باغي نموت على خاطر حماري. لا بويا ما تموتش، غير الدخلة تاعك تسوى 100 حمار. نادر ولي باغي يسقسيك، ها 2000 francs مديتها لك باش تفرج السحار، هذا السحار ما دار والو. بابا السحار خلعنا، صومير ردها حمامه. صومير ردها حمامه خلعاتك، امك شهرية ردها بدعية. بدي كرشك شبع بلاد، حرودي قاد حرودي قاد. ايوا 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 ايوا. الكا كا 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 تاع ما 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 غالي ما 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 يروح تاع مس غالي فات، كون ما سقسيتنيش كون راك ركبت. اسمع كشفه هي دارتها، اسمع كشفه هي دارتها. يا كولي روحك، انا مطلقك مطلقك بالخلع. يا ودي سي محمد الله يلعن الشيطان. بنادم بروحه راه شيطان، نطلق نطلق نطلق. على 5 نجي من الخدمة ما نلقاش مرتي انا، ما نتقهوى ما والو، كنت كنتي esclave انايا ميت بالجوع، بغيت نطيح السكر تاعي طاح لي. مين جات حبه حبه على 6:30 كنت عند جارتنا الهواريه. هبني ومش بها، ها كانت عند جارتها. ما كانتش عند هواريه، ونحلف لك وين تبغي. وانت كي عرفت؟ على خاطر انا البارح على 5 pile حبه حبه انا كنت عند الهواريه. انت كرشك شبع بلاده حرودي قاق حرودي قاق. هذا وين؟ كان ما جيتش خير. بصح جبت لك ورده يا ورده، تفضلي. اليوم عيد الام مش عيد المرأة. بديها لامك هاد الورده، ما تجيبها ليش ليا. انا على بالي بلي اليوم عيد الام، انا جبتها لك انت تاني ام الزلطل، ام الفقر، ام الميزيريه، ام التشومير يا ام. شو قال لكم؟ حرودي راه حابس. بويا خي وزيد تاني شكاين. شوف كنت على قهاوي كاع الخدامة في قهاوي، الادارات كاع خاويين، غير من تجي في حرودي خاش فاطمة دايرة كلشي. fiancée تاعي تاني جات وتلاقات فاطمة لهالدهره. واش قالت لكم fiancée؟ قاستي la bague تاعي مالها trésorerie، حبسني الخرصه والخرصه مودي طردني، bague de fiançailles مقيسه في الطابله، كارثة. على نهار درتيت على نهار امي خويا ما تبقاش تكوفري عليا، مداري كوفري عليك. هو صاي وات. حرودي ولدي مالك؟ فكرت ما الله يرحمها ملي كنت دابز معاها كنت حاوزها لدارهم. اودي خلينا امك الله يفتح عليك. شوف حرودي ولدي، انا هاد الشروق هذا راه مغيبها لي، هذه الكلمات التهميه كاع عمرتهم، بصح باقت لي حاجة بركة مفرد مصاعب. مصايب ما عندهاش مفرد، مصايب من تجي خطره واحدة خبرني انا نقول لك. انت كرشك شبع بلاده حرودي قاق حرودي قاق. كما كنت نقول لك سيداتي وانتم الجمهور، المواطنون والمواطنات والاطفال والبراعم la crèche والروضه والتحضيري، انا نرشح روحي كرئيس بلديه وغادي نوعدكم وثم نقعد نوعد فيكم. انا وعدت نفسي باش نوعدكم، وكي وعدت نفسي نكون صريح مع نفسي باش نكون صريح معكم. انا ان شاء الله ننجح ونترشح عندكم الحوش في التروطوارات، ال jardin، المقامة، الماحلو ما كانش في الزنقة، الكسرة يابسة ما كانش مواطن عاطل، الناس قاعد تخدم، الناس قاعد تصرف، والناس تعيش la belle vie. نوعدكم ونقعد غير نوعد فيكم ان شاء الله. كوب pause. شو سي حرودي غادي نريحوا 2 دقائق ونولوا الحوار تاعنا. ما كاش مشكل انسه. سي حرودي تفضل. شكرا سيدتي، شكرا شكرا. déjà السكر شوية راه عندي طايح. C'est bon, action. سي حرودي غادي نولوا الحوار تاعنا. واش رايك في الديمقراطية؟ الديمقراطية حلوة وبنينه وخير نتاع 1000. وا ميمي واه واه نسيتي في روحي. ما كاش مشكل. واو عاودي بيبري عاود. الو واه فاتي، نقضي واحد الصوالح وعشية راني عندك. واو. ابويا وكيراني غاية. غير خير ان شاء الله. رايح المريخ ناكل بطيخ، واحد صاحبي عنده anniversaire راه عارضني باه ناكل الكاطو. مليح يا ولدي، شنو نقول لك؟ الله يحفظك. امين. والله يسترك. امين. والله ينجيك من ظلمات البر والبحر. امين. يا ربي. يا ربي. يا ربي بعد عليه بنات الحرام. ما نروحش. انت كرشك شبع بلاده حرودي قاق حرودي قاق. تقرا في الجورنال وناسي حرودي، ماكش تخمم عليه وين راه يهوم. نهار يبات في الدار وسيمانه لا، والوقت راه شين. الله يرحم بوك، خبريني دوك انا شنو ندير لهنايا. دروك انا نلهب خدمتي، نلهب الدار، نلهب حرودي، هذا على الشيطان امره. راك باغيني ندير جلابتي ونتبعه وين ما راح نتبعه، نعس هذا سي حرودي، ما عندي ما ندير، راني فاضية الشغل. اسمعي انت يا امه راكي قاعدة في الدار، انت تقابلي ولدك، الله يرحم هذوك، خليني كنقرا journal في غردي. صباح الخير عليكم و bye bye عليكم. هاد الفاليزه لا خير. سبحان الله، les parents تاعهم كاع كبروا، غير les parents تاعي قاعدين صغار، تقول nouveaux mariés. الله يبارك بابا وماما. وين راك رايح؟ اسرائيل. يا حوجي اسرائيل. تروحي معايا؟ طلقيه. واش راك راح دير؟ رحنا لتونس 2004، تونس غبرت. دخلنا لمصر 2009 تفركتت. دخلنا السودان 2010، السودان انقسمت. رحنا لاوروبا، الفقر كبه من الفقر الفقر الفقر. نتكلوا على ربي، ندخلوا اسرائيل، بالك الخير لا يدينا ونحروا فلسطين. شوفي يا مخلوقة الله، احنا جيناكم على خاطر البنت، والبنت متفاهمه مع الولد وراهم في عام ونص يعرفوا بعضهم بعض. نموت عليها. وش تا ولا راه عندي مشكل. واسمع، انا قال لكم ما نديهاش هي نحرق روحي. هاي الحياة قلعت، بغيت روحها من خاطريا، خاطر بغا يحرق لي بوطي، خاطر قال لي انت بروحك وانا حرقك، ولا راني غلط؟ نيشان حاجة احنا ما طمعانين في رزقك ولا دراهمك ولا، انا باغي بنتك نموت عليها. I love you. ما جي نرقد، النوم غير هي نبات نهترف، ما خصني لا دراهمك لا رزقك، انا عطيني غير بنتك. صافي عامين وانا معاها وهي معايا، حبها. سمعوني مليح، انا نهار اللي مات المرحوم خلى كل شيء على اسمي، الشركة، les deux villas، l'hôtel، كل شيء على اسمي، وانا مانيش contre، الله يسهل عليكم، انا ما غاديش نفركت بيناتكم، بصح تكون على بالك نهار اللي تخرج من دار بوها مشواره ما تديهاش معاها حتى نهار اللي نموت. الحاجة انا بروحي مانيش قادر على الزواج، c'est bon بويا هيا نروحو.